السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نشارك معكم الصابلي المعتمد عندي اللي كنديرو ديما في الصابليات، وهذا هو الاساسي. المهم هو عبارة عن رابعه ديال الزبدة، كنزيدو عليه بنفس القياس ديال المعالق كنعبرو به كلشي، يعني كنزيدو 6 المعالق ديال السكر glacé، 4 المعالق ديال النشا. الا كان غادي نديرو نص رابعه فغادي نديرو ناقص المعالق يعني بالحساب. دابا نكتب لكم في صندوق الوصف طبعا. وكتزيدوا عليه 3 الخمارات فانيلا وبيضه كاملة، يا اما صغيرة اما سميتو ماشي مهم الحجم. نخلطوا المكونات ديالنا جيدا حتى كنمعكو الزبدة ديالنا، كنحصلوا على مكونات متجانسة، كنمعكوها تنحصلوا على عجين. من بعد ملي كنحسوا بها دابت مزيان وما بقاتش زعما متكتله مزيان، ديك الساعة كنبداو نزيدو الدقيق ديالنا على حسب الخليط، كما قلت لكم على حسب الخليط، على حسب زعما الكمية ديالكم شحال دايرين، يعني ماشي بالضرورة نتوما غادي ديروا شي رابعه غادي ديروهم اكثر، يعني الدقيق على حسب هاد الكمية. كتجمعوا كتخليوها شوية ما هي مرخوفه ما هي مجموعة، كتحصلوا على هذا الشكل. هذا هو الصابلي المعتمد ديالنا اللي كنخدموا به لجميع الوصفات ديال الصابلي هذا. ومن بعد غادي نوريكم وصفات اخرى بالصابلي. المهم نتلاقاو في فيديو اخر، ما تنساوش.